اهلا بكم وفيديو جديد على قناتكم ياريت قبل ما نبدأ ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتفعلوا الجرس علشان نكون دايما على تواصل اكدت الاعلامية اللبنانية نضال الاحمدية صحة التسجيلات المنسوبة لوالد المطرب حسام حبيب واللي تم نشرها عبر موقع مجلة الجرس واللي بتملكها وترأس تحريرها نضال الاحمدية واوضحت نضال في تصريحات ليها بانها كانت بتمتلك المعلومات اللي بتأكد صحة كلام والد حسام عن علاقته المتوترة بالمطربة شيرين عبد الوهاب ولكن ما كانتش بتمتلك الادلة اللي بتثبت الكلام ده واضافت ان محررين الجرس اخترقوا والد حسام حبيب باسالبهم الخاصة علشان ياخدوا منه التسجيل الصوتي بشكل سري تام وقالت نضال ان الموضوع ده استغرق منها ست شهور مؤكدة ان حسين حبيب والد حسام حبيب يستحق كل اللي جراله بعد نشر التسجيلات ليه قائلة بالحرف صحتين على قلبه واكل البوكس واعترف بكل شيء ولما انكر والد حسام حبيب التسجيلات وقال كذب وفترة وناس عايزة تخرب بيوت ناس الله يخرب بيوتهم ده مش صوتي ردت عليه نضال الأحمدية وقالت كشفنا عن وشك الحقيقي وقدرنا نشيل المسك من وشك وطالما انت تفتن في التسجيل الصوتي تقدر تتقدم بشكوى وفي الحالة دي المحكمة هي اللي هتقرر وتثبت ان ده صوتك ولا لأ انت عارف ان احنا في زمن بصمة الصوت ويريد تقدم لنا الدليل العلمي ان التسجيل ده مش صوتك احنا كل اللي همنا من الحوار ده كله ان الفنانة شيرين تفوق من الوهم اللي هي عايشة فيه وكان انتشر تسجيل صوتي لوالد الفنان حسام حبيب زوج الفنانة شيرين عبد الوهاب واللي كان بيتكلم من خلاله عن خطة ابنه للزواج على شيرين عبد الوهاب في السر لانه نفسه ينجب أطفال وان شيرين كبرت في السن ومش هتقدر تخلف في السن ده واعترف في التسجيل كمان انه بيتحكم في جميع الحسابات المالية لها وبياخد أموال من حسابتها من وراها وان شيرين شخصية ملولة ودايما بتطلب الطلاق باستمرار وصرح كمان في التسجيل وقال انه أم حسام بتكره شيرين وان هي شايفاها بيئة وبلدي ومن بعد التسجيل الصوتي ده لوالد الفنان حسام حبيب داشن رواد موقع تويتر هاشتاج يحمل عنوان كلنا شيرين واتفاعل عدد كبير من مستخدمي السوشيال ميديا مع الهاشتاج معلنين تضامنهم مع الفنانة شيرين رافعين شعار حزنك يحرقنا وانت وراك شعب يا شيرين ومؤخرا حرست الفنانة شيرين على تقديم التهنئة لزوجها المغني والملاحن حسام حبيب وده كان فعيد ميلاده ونشرت شيرين صورة لها مع زوجها حسام وعلقت عليها وقالت كل سنة وانت طيب يا حبيبي وكل سنة وانت أماني وسندي ونجاحي وجاهي ومالي بحبك بجد كلمة قليلة على إحساسي